سلام طعني هبلي كما يصنعكم تخبركم تملكتنا الساعات زي زمرصنا يوم حصرت زيناتات نابخم كنبلينا مسانا صنحو أبزبا دبوب تግራይ ኣብ ዝርከባ ኣብያተ ትምህርቲ ክመሃሩ ዝጸንሑ ተማሃሮ 12 ክፍሊ ኣብ ዩኒቨርሲቲ ራያ ፈተና ይወስዱለው ኣብ ዘበነ ትምህርቲ 2017 ዓመተ ምህረት ትምህርቶም ክከታተሉ ካብ ዝጸንሑ 582 ኣንስትዮ ዝርከብኦም 1309 ተማሃሮ እቶም 140 ተማሃሮ ብዝተፈላለዩ ምክንያት ንፈተና ከም ዘይቀረቡ ዝገለጹ ጠማቲ ትምህርቲ ማሕበራዊ ጉዳይ ዞባ ደቡብ ትግራይ መምህር ሰማን ሞላ እቶም 668 ببينة مرب كم زفتنو أفليتهم بمحبراون تفتراو ساينسن 3354 تمهارو كفتنو تثبيت كم زجبر زفلت أتوم حلافي كيد فتنا سلاماو بزخنا من قدين مززم قدم مدلوات موجانو حبيرهم كم تصاب أصناك محمد ኣብ ዩኒቨርሲቲ ዓድግራት ልዕሊ 4000 ተማሃሮ 12 ክፍሊ ሃገራዊ ፈተና ይፈተኑሉ ኣተሓባራ ሃገራዊ ፈተና 12 ክፍሊ ዩኒቨርሲቲ ዓድግራት ኣይተ ሙልጌታ ስዩም ብመዳይ መደቀሲ ምግብን ሓለዋ ጸጥታን ሰላምን እኹል ምድላው ከም ዝተገበረ ብምሕባር እቶም ተፈተንቲ ተረጋጊዖም ክፍተኑ ልዑል ውጽኢት ከምጽኡ ትጽቢት ይግበር ኢሎም ከም ጸብጻብ ሚክያስ ታፈረ أوردا تحتاي قرارو بأفصاصما سراحتهم صبللتان زنبروم ممهرانن رئيس ممهرانن متوابعي شلمات كم استوهابهم تحبيرو نايز ببرك وردا أبستدالو سنة سرعة شلمات ريت تمرتي أمر رقاق زحشة كده نزنبرم بطروتان تسنابتو ممهرانن ناي كبر شلمات أفلتون كم استوهابهم تاقليزو حلاف بيت صحفة تمرتي وردا تحتاي قرارو ممهر تسفاي قبر هيوات كم زقلتو أمر رقاق ريت تمرتي زحشة سراح زسرحو كمون أبداق محوية أبيات تمرتي مهزوزات نزر أيو نحدحدهم برسلس تشحبر متوابع شلمات تواهيبوهم نستوهابهم متوابع شلمات زمسكنو ممر حاقوس قبر هيوات ممهر قعي أمارة نقاط على سرحهم حاقا زي مخانو قليتهم كم تصاب قدايات كوميونيكيشن وردا تحتاي قرارو صريت تمرتي نمرقاق بصحيت كل حبرة سب كم زخونة تقليصو ازي استقلص نأمرار حان سب مويان تمرتي كومودما توكلتي محبر ممهران كتماورون كلتو العلون كالوت مدركتي اكالاتن ابسترقبلو مدرخيو صريت تمرتي نمرقاق نممهران وين أمرار حات تمرتي طرح زقدف كم زي كون هزدقسو مكتل وانا محداري حلاف الزفر منقستاو قلقالوت وردات راء ومبرتا ممر يمانة قرماي ممهران طوعي زيقان خهانسو أتحساسيبو قداي تمرتين خلو كم زملكتو زتقصو تساتفت اتمدرخ بوغنم عاقموم زفقدو كم زحقزو تزاريبوم ركب وردات راء ومبرتا كم زتصابصابو بيرو ماين إنرجن تجراي أوردا اندرتات أبيع دبر معرنت بجبارات تقعيتها أبز نبرت عميق قدقاد فتن عقل مفصاص ماي تساليتو نحد 110 تخلتر حارستو تتأك عم زجبر أب سكند 10 لترو مدفع زخيل بشوعة نتبع 5 مليون برز تعدق جنريتر سرحة تخلان تجنا بمفصام نابل معات كأتو فتن عقل ماي تخايد اللو أفت فتن عقل استرخبو مكتل بيرو حلافي ماين إنرجن أيتا تصفى ألم قبرة اتفتنا أب كالوت أبياتاتون كم زكايد أفليتهم أبز عمد سلسة قدا قدي نابل معات مسنو كم زأتواز قلصو متحاور هنسات مسنو وردان درتا أيتا مكونن كيروس مستزلو حزرات ندادي بحايل إليتريك زيت قوملو عدل كم زمعرارة قليس أمالو تحتي موزنا برا قدقاد نابطغ مكو علم قبارو كم زحقوسهم زقلصو تتأكمت بقدام نبيرو ماين إنرجن زلو مسكانا قليسهم كم تصبصاب بيرو قدايات كوميونيكيشن تقراي نامناي وصا زينا تنسكر دما اسرائيل اب غزا بزفصمتو حدش معبل متقعت اير بزحات فلسطيناوያን ይመዛበሉ ምህላዎም መሰኻኽር ዓይኒ ገሊጾም ነበርት ከተማ ጋዛ ብ10ታት ዝቁፀሩ መጥቃዕትታት አየር እስራኤል ንጆሽያ ቱፋህ ዘይቱን ሓዊሱ በዝ ሕዝቢ ኣብ ዝርከበለን ከባቢታት ዕላማ ከም ዝገበረ ገሊጾም ኣለው መጥቃዕት እስራኤል ፕሬዝደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ተኽስ ደው ክብል ጻዕር ኣብ ዝገብሩሉ እዋን ምዃኑ ቢቢሲ ተወኪሱ ወያን ተብዝነ ጸብጽብልና ኣሎ
حضرت زينات الساعات زازمنا لوام قبل كده مساخم صنيح زينات تلفزيون تግራይ حزون قوصليو